الماركت بتاع الريل استيت كله اتقلب فوق بعضه، دلوقتي اتحول من سيلر ماركت لباير ماركت. يعني ايه يا عم جورج كده بالراحه؟ لو انت هتشتري بيت اليومين دول في عدد البيوت زادت، فانت تقدر تعمل حاجه اسمها ايه؟ نيجوشيشن، يعني ايه؟ نفاصل شويه. بس في طريقتين للفصال. اول طريقه تنزل السعر، تاني طريقه اللي انت تسال على السيلر كريدت. يا جورج انهي واحد من الاثنين احسن؟ انا من رايي سيلر كريدت. ليه؟ عشان لما تاخد السيلر كريدت دوت هتقدر تدفع للكلوزنج كاست وفلوس اقل من جيبك. تاني حاجه تقدر تشتري بيها ريت، وكده في الاخر خالص انت اللي كسبان. فتيجي نحسبها حسبه صغيره، بيت ب 500,000 المفروض يطلع من جيبي لو انت هتحط 5% والبيت ب 500، يبقى اول واحده يبقى 5 في 5 ب 25. لازم تدفع داون بيمنت 25,000 وتدفع 15,000 الرينج حوالي اولموست 3% للكلوزنج كاست. ال 15,000 ديت ما تدفعهاش. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وشير. لو عاوز تحجز ميعاد معايا ونتكلم مع بعض عن طريق زوم روح على gmbrokerage.com ونتكلم مع بعض. مستنيكم وربنا معاكم.